السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ اليوم ان شاء الله البنات وصفه جديده خاصه بشهر رمضان. هاد الوصفه هذه البنات رائعه وزوينه ومجربه، كنعاود ناكد عليكم مجربه في ارجاع والصلح بينك وبين الحبيب اللي متخاصم معاك او عندك معاه مشاكل او برد من جهتك، فالراجل او الزوج او الحبيب او الطليق، اي شخص. البنات خدموا لي هاد الوصفة هادي اللي هي مجربة البنات، زوينة زوينة زوينة. وقبل ما نبدا عواشركم مبروك، تدخل لكم الصحيحة والسلامة يا ربي، والله يجمعكم بمن حبيتو ويفتح عليكم بيبان الخير يا رب في هاد العواشر المباركة عند الله. ونسألكم نفس الدعاء، ودعيوا معايا البنات بتفريج الهم وربي يفرج همي، والله يسهل عليكم كاملين. مهم البنات، غتجيبي لي القرنفل، وخا يكون عندك كان في الدار قديم ماشي مشكل، المهم تجيبي القرنفل راه موجود، وتجيبي ليا تميره ديال رمضان، ما تكونش كانت في الثلاجه، تمره ما تكونش كانت في الثلاجه. بزاف د البنات سولوني واش نستعملوا التمر ديال الثلاجه في الوصفات. لا، لان الشخص غيبرد من جهتك. تجيبي ليا وريقه فيها الاسم ديالو، يعني الطريقه سهله، هانتي كتبي ما عرفاش الاسم ديالو، كتبي فلان ابن حواء، يعني المهم الاسم ديال الحبيب ديالك. هاد الطريقه من الاحسن ما تكونش عليك الحيض، من الاحسن، ولكن الا ما كانش عندك كيفاش ديري فماشي مشكل، فهمتوني البنات؟ هي من الاحسن ما تكونش عليك الحيض. غتاخدي ليا، ما عرفتش علاش البنات، سمحوا لي، صافي ها نتوما باش يبان لكم الفيديو، سمحوا لي البنات بزاف. المهم غتجيبي لي التميره، وقلت لكم من الاحسن ما تكونش عليك الحيض. الوقت ديالها تخدميها في الليل. غتاخدي لي هاد التميره هادي وتحيدي ليها العظم ديالها. راه البنات طريقه زوينه، واخا يكون يعني الحبيب ديالك مسافر او يعني يعني ما كاينش في نفس البلد، راها زوينه ومجربه. تحيدي ليا هاد النواه ديال التمره، وديري ليا الاسم ديالو في وسطها، كتبي الاسم ديالو في ورقه بيضاء غير مسطره، وديريها بحال هكا. هانتي هادي راه محبه البنات، خطيره بزاف ورجوع وتهييج، زوينه بزاف بزاف بزاف. وتسدي لي هاد التميره، هانتوما غتسدي هاد التميره هادي بحال هكا، وغتاخدي ليا القرنفل. هانتوما غتاخدوا ليا القرنفل كيف ما قلت لكم، واخا يكون كان عندكم في البيت ما كاين حتى شي مشكل، فهمتوني؟ تاخدوا ليا بحال هكا، وتبداي تحطي القرنفل بحال هكايا. كنتمنى يكون كلشي باين البنات. ديها بالقرنفل، راها واحد المحبة خطيرة بزاف البنات، ومازال غتشوفوا معايا الطريقة كيفاش غادي نديرو ليها. راها يعني عمريها بالقرنفل كاملة. القرنفل تا هو خطير البنات في المحبة، يعني كاين الجواد اللي كيبغيوه، والجواد ديال هاد الطريقة هادي كيبغيو القرنفل. هادشي علاش درنا القرنفل، باش ملي نكونو تنحرقوها تبقى ريحة القرنفل بحال البخور عاطيه من التمره. وغادي نقول لكم شنو غتقراو عليها. هانتوما البنات تديري هاد القرنفل كامل بحال هكا، مهم بلا حساب، يعني غير ديري كيما درت انا. هانتوما البنات، هانتوما البنات نتمنى تكون واضحه في هذا. مني كديري التميره بحال هكا بالقرنفل، كديري ليها هكا، كتحطيها تحرق فوق النار، وكتقولي البنات عافاكم قبل ما نكمل الوصفه، الله يرضي عليكم، الله يجزيكم بخير، شاركوا لي هذا الفيديو وبارطاجيوه ليا، وخليوا لي الجيم والتعليق باش تشجعوني انني نحط لكم وصفات كتر وكتر. الله يرضي عليكم البنات، بارطاجيو الفيديو او شاركوا الفيديو واللايك والتعليق. ما علينا البنات، تحطها تحرق غير فوق الفرن عادي او اي حاجه، تحطها تحرق وتقولي قال عفريت من الجن انا اتيك به قبل ان تقوم من مقامك واني عليه لقوي امين. يا خدام هذه الآية الكريمة، آتوني بفلان ابن فلانة في ليلتي وساعتي، بارك الله فيكم وعليكم. الوحى، العجل، الساعة.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. يا خدام هذه الآية الكريمة، آتوني بفلان ابن فلانة في ليلتي وساعتي، بارك الله فيكم وعليكم، الوحى العجل الساعة. فهمتوني البنات؟ ملي تكون هاد التميره كتحرق وغتكون عاطيه واحد الريحه زوينه ديال القرنفل، غتبقى عاطيه وهاد التميره كتحرق، وانتي غتعاودي الايه الكريمه مع كيف ما قلت لك الايه الكريمه مع التعييطه او العزيمه ديال خدام هاد الايه العظيمه في الجلب والتهييج، اللي كيعرفوها غير الناس اللي مجربينها. فيها واحد السر كبير بزاف في التهييج والجلب الحبيب. تبقاي تكريها 7 ديال المرات، فهمتوني البنات؟ 7 ديال المرات، وانتي كتعاودي القراءة اللي ذكرت من الأول للآخر. يعني ماشي الآية بوحديتها اللي غنعاودوها 7 المرات، الآية والعزيمة، غتقولي الآية مع العزيمة المرة الأولى، والآية مع العزيمة المرة الثانية، كذلك الآية مع العزيمة المرة الثالثة، حتى تكملي 7 ديال المرات. فهمتوني البنات؟ حتى تكملي 7 ديال المرات. راها واعرة بزاف البنات. هاد العضية مرميه ليا في شي مكان نقي، ما ترميش مع الزبل. فهمتوني البنات؟ شي جريدة اولا شي حاجة، وحتى البقايا اللي غادي يبقاو عندك في الفرن ديال الرماد رميهم في شي مكان اللي يكون نقي. فهمتوني البنات؟ وراها طريقة خطيرة بزاف، وتبعوا معايا عافاكم الله يرضي عليكم. كملوا معايا الفيديو الله يرضي عليكم. كيف ما ذكرت لكم، القراءة الآية والقراءة 7 ديال المرات هذه مفهومة. صافي البنات، هذه هي الطريقة ديال اليوم. كنتمنى نكون فدتكم، تكون عجباتكم، طريقة زوينة مجربة. من الأحسن ما تكونش عليك الحيض، يعني من الأحسن تكوني نقية لأن فيها القرآن الكريم. هادشي علاش انتم كتعرفوا خدام الوصفات يعني ديال المحبة، واللي فيهم خاصة اللي فيهم القرآن كيبغيو النظافة والنقاء. فهمتونا البنات؟ صافي البنات، هادشي اللي كاين بالنسبة للبنات اللي عجبتهم الوصفة، ومثلا غتكون عليهم حيض في هاد الفترة المقبلة ديال رمضان، فانهم يقدروا يخليوها حتى تفوت رمضان يديروها، يعني ما كاينش مشكل. أه صافي البنات اللي اول مرة يشوفوا القناة يشتركوا فيها ويفعلوا زر الجرس باش ان شاء الله دائما يوصلكم الجديد. البنات الغزالات ديالي، المتتبعات ديالي، الله يرضي عليكم بارطاجيو الفيديو باش يشوفوه ناس جداد ويشوفوه ناس واحد اخرين ويتقترح على ناس واحد اخرين. بارطاجيوه وديروا اللايك والتعليق. ضروري البنات هذوك التعليقات الزوينه ديالكم والله كتفرحني بزاف بزاف بزاف. هذا ما كان في هاد الوصفه ديال اليوم. كنبغيكم من كل قلبي اعزاز وغاليين. شكرا لكم كاملين البنات، خليتكم على خير وبسلام عليكم.